والمهيبه كيفاش؟ المهيبه خلونا منها خاوتي، خلونا منها. اليوم راح نعلمكم كيفاش تقطعوا الكبش تاعكم بطريقة احترافية. على بالي كاع تمرمدوا الكبش تاعكم تاع العيد، وكل عام تقولوا هذه المرة نخرجوه مليح. هذه المرة جبنا لكم فيديو احترافية من عند خونا مصطفى اللي عنده 27 سنة خبره في هذا المجال، يعني مستحيل الطريقة تاعو ما تنجحش معاك. خونا مصطفى عنده محلين في الجزائر العاصمة تحت اسم la viandicherie، واحد في بلوزداد وواحد في بير خادم. تبعوا معنا فيديو خطوة بخطوة. قبل ما نبداو تقطع خويا مجيد، الكبش تاعنا لازم ينشف bien. هي la plus simple تخليه في chambre مغلوقه، يكون climatisation هابطة pendant la journée، ومن بعد في الليل قطعوا على زوج ودخلوا الفريجيدار. لازمنا موس، مزبره، وعندنا المنشار. الحاجة الاولى اللي نديروها هي نقطعوا الكبش على زوج. شوف العظمة الاخرى تاعك هاي ليك، voilà، ت piquer هنايا، voilà، وتكمل هكذا، ومن بعد تهبط حتى العظم وتحبس، وتزيد côté اللي من هيك كيف كيف. voilà، partie هذه فيها les côtelettes، فيها الكتف وفيها الرقبة، و la partie الاخرى فيها les noisettes، les côtelettes dans le filet، وفيها les deux gigots. الكتف هو السهل في الغلب. حط الموس تاعك لهنايا ودور هكذا، هي مليح ت tracer هكذا باش تعرف وين تحبس، وتدور حتى لهنا غير بالموس toujours. voilà، طلع هاد la partie لهنا و essaie ما تقيش les côtelettes. voilà، هكذا رانا نحينا الكتف تاعنا. la deuxième des choses اللي نحيوها هي الرقبة. تجي toujours العظمة الاولى تاع les côtelettes صيبها هنا، مس بيدك، جوز الموس تاعك هكذا حتى العظم وهي فرات. alors la partie الاخرى عندنا les noisettes، les côtelettes dans le filet، وعندنا les deux gigots. عندك عظمه لهنايا، تمس بيدك برك تصيبها. voilà، juste مول العظمة جوز الموس تاعك ودير la même chose la partie اللي من هيك. الزبره ضربه زوج وهي فرات. هادو les noisettes واش دير؟ تفتحهم bien. مع الاول ت nettoyer la partie هادي هي les rognons blancs، تكون نحيتهم la veille، ما تخليهمش يباتوا في الكبش. tracer هكذا بالموس، تصيب هنا عظمه خفيفة. voilà، منا هكذا حاجة خفيفة باش ن séparer يو هاد les deux parties. voilà، هكذا نكونو séparé نا les deux gigots. voilà، le carré فيه 13 côtes، 13 côtelette. تشوف وين ما كانش العظم في ال vide وتقطع بالمزبره تاعك، وبالموس تكمل ت tracer la côtelette تاعك. voilà voilà، très bien. هادو c'est des côtelettes dans le filet، le même principe كيما les côtelettes dans le manche، برك ما فيهمش العظمة هذيك. نشقوهم على زوج كيما les côtelettes سوا سوا. voilà voilà، هادو c'est des noisettes، les côtelettes dans le filet. voilà. la seule partie اللي نقدروا نديروا بها les brochettes bien sûr هي ال gigot، parce que فيه الهبره خشينه. وما نساوش bien sûr نصدقوا une partie من الكبش تاعنا، mais با خلونا منها خاوتي، خلونا منها.